واش la famille، السلام عليكم، مرحبا بكم في نهار جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير. الا كنتو كتفرجوا في الصباح نتمنى نراكم يدوز مزيان، والا كنتو كتفرجوا في العشية نتمنى نراكم يكون داز مزيان، وغدا واليامات اللي جاية يكون احسن ان شاء الله. مورايا هنا كاينه واحد l'atelier، واحد ورشه عمل اللي غندوزو فيها واحد l'expérience اللي واعرة عندها علاقة بالخواتم. اجي نبارطاجيها معكم وتعرفوا عليها شنو هي. donc هذه ورشه عمل ديال rings، ديال الخواتم. كتجي كدير كدوز ورشه، انت كتقاد الخاتم ديالك، كتصنع الخاتم ديالك كما كتشوف كلشي خدام. انت كتقاد الخاتم ديالك كما بغيتي، بالشكل اللي بغيتي، كتعلم الحرفة وفي نفس الوقيته كتقاد خاتمك وكتخلصهم. انت اللي كتقاد خاتمك وكتخلصهم. هادشي اللي غادي نديرو اليوم، غنقادو جوج خواتم. اول حاجة كديرها كتجي كتختار الموديل اللي بغيتي، كتشوف هنا الخواتم كتختار الديكور اللي يعجبك، ديك الساعة كتزيد عليه اللمسة ديالك انت والابداع ديالك شنو بغيتي تزيد عليه. حنا اختارينا نديرو ديكور خاتم على شكل تاج، التاج اللي كتحط فوق الراس، التاج ديالها والتاج ديالي، king و queen، فهمتي؟ ملي غادي شنو هي؟ شوفي هنا شنو هي؟ ها زعما ديالها غادي يكون بحال هكا، المهم صغير cute، داكشي ديال ال queen ديالها يكون كبير، فهمتي؟ ال king ال king. غادي نزيدوهم شي لمسه، غنزيدوهم شي حاجة، تقدر تكتب فيه شي لعيبة شي حاجة، المهم غيكون داكشي مختلف، وفي نفس الوقت الخواتم غيكون عندهم علاقة ببعضياتهم، يعني واحد كيكمل الاخر. المهم راكم فاهمين. يلا نبدا. اول حاجة كيهز النقره من هنايا كيحطها هنايا كيذوبها. يلا سير دوبي دوبي لينا النقره. صوتي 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 على الرابوز. Nice، راه كاينه الصاد. دابا تجي نوبتي، الخاتم ديالي انا خصني نقاد داكشي ديالي. Nice. حنا دابا وجدنا ديك الباكيطه الصغيرة اللي كيتوجد بها الخاتم، عاد غادي نديوها لبلاصه اخرى باش نطولوها. المهم حنا شوف غنوليو حنايفيه في هذا الشيء، الصناعة التقليدية. ها هي ديك اللي قادينها، هي هذه شفتوها. ايوا واش قالوا معلم؟ هاكشي باش ما كان حصلتي بحال في مراكش. الجهة الاخرى. Wait a minute. ضربي بالشبشب. خويا ثبت. ضربي بالشبشب. الا كيتفرج فينا شي واحد هنا مول النقره وكيقاد الخواتم ولا شي حاجة، قول لينا واش هادشي اللي كنديرو هو هذاك ولا كيتفلاو علينا هاد الناس. حيت بان لينا ضربنا واحد جوج ضربات هنايا هذه كاع ما تبدلات. دابا غندوزوها في واحد la machine، ها هي la machine اللي غادي ندوزوها فيها باش نخرجوا منها واحد السلك طويل. قال لك ladies first، اش غنديرو هنا؟ ها هو غيخرج من هنا. سير كتجبد لينا من البير. سي اعطيه خويا اعطيه، ادوري ادوري. اليوم تريني l'avant-bras وال biceps وال triceps والكتاف. ها هي كيدخلها من هنا من هنا وكيخرجها من هنا. شفتها؟ Cute، ها هما كيولاو دابا شفتوه. لا هذا ديال واحد الخاتم وهذا ديال الخاتم الثاني. يلا غادي نشعلوا العافية فيهم عاوتاني باش ندوروهم. واش هادشي؟ الصاد عرقتي. كيلصق الخاتم الاول مع الخاتم الثاني باش يكونوا خاتم واحد. عقل على هادشي دابا اللي درنا كامل. ها شوية. ها هما الحروف شفتوهم، هادو هما الحروف. الا بغيتي تطبع سميتك كل حديده من هادو فيها حرف. هادشي قرب يسالي، الا قرب يسالي بالله بدا كيبان الخاتم. عاوتاني العافية، سير سير صوتي عاوتاني جدبي. والله الا كاينه تماره في هادشي واحد الله، والله الا تحية لصحاب النقره التدهيبيه واي واحد كيدير هاد الصناعة هادي. حق الله هادشي فيه الخدمة وتماره وفيه العافية وفيه الصهد وفيه قوة الضريب، وكتخدم ال physique ديالك، كتخدم كلشي، عقلك كلشي خدام. دابا الدورة هادي باش تجي الدورة مقاده. يلا عفا عليا الله، انا وجات نوبتي خصني والله ما عندك بقى دير هكا. انا كندير هكا. حسن دوزتي انت هادي؟ درتي هادي؟ ما درتيش هادي. داكشي اللي كنشوف هي ما دارتش هاد العملية هادي. شنو الفرق ما بين خاتمي وخاتمك؟ تحت ضايع. ديالي ضايع في تحت. بحال مازال مزير. خليه يلعب واحد شوية حيت تقدري تغلاضي من بعد. اصلا باقا ما ساليتش ال régime، donc باقي غادي تضعفي غير الصبع. دابا واش غتغلاضي ولا غتعرفي؟ Nice. خوت الخدمة هادي. واو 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 واو، الخدمة هادي bricole. هذا بركة بركة با ودي، ما بقيتش باغي هاد الخاتم. غادي وكتضياق. حسن بركة صاحبي. واه والعذاب سخفني والله الا سخفني. عاد حسيت بداك الصهد اللي قلتي ديك الساعة، وما يمكنش surtout مع داك ال bricole اللي درت قبل من هادي. اتمرة عاوتاني. No harder pull. Just like this. Small twist. A small pull. No hard. Yeah. الخدمة هادي الخوت bricole. داك السلك اللي خرجنا من تما دورناه في ديك la machine عطانا بحال شي ضفيرة. ها هو هذا يكون الخاتم الثاني اللي غيجي لتحت. سي جيب لينا شي براد داتاي عيد على بلاصتو واللي يجيب معاه شي طنجيه. Yeah good. دابا كنديرو الديكور خطير هادشي، كاع ما توقعت بلي هادشي اللي كندير حتى وراه عليا. عندي النمرة 15 في الخاتم. Yeah yes نيشان. تحمست نشوف هاد الخواتم كي غادي يخرجوا في الاخر من كيلمعوا الديكور. شوفوا ال résultat. دابا غادي نطبع سميتها في الخاتم ديالي، سميتها اللي ما غاديش نقولها لكم حتى تجي واحد الوقيته اللي الناس بدا تعرفوها. ياك زعما هي ما بغاش سميتها تعرف، ماشي انا. وحنا سالينا السمية ديالها. شوفوا نتاكدوا سميتك هادي هكا. ها هو دابا كيلصق الخاتم الاول مع الخاتم الثاني. الخواتم بجوج يلصقوا دابا باش يعطيونا خاتم واحد. دابا خصني نخدم عاوتاني، اسمحوا لي حط الكاميرا خصني نخدم. اجي نوريكم كيفاش جا الخاتم. هانتوما شفتوا هذا الاول هذا الثاني، في الاخر يعطيونا خاتم واحد. غير بومبا الخوت، كاينه بومبي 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 باش تخرج العافية. بومبي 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 سخونيه الصهد. oui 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 شكرا لك كتصوري. شدت لي الكاميرا شكرا. الروز ريحه الروز فيك الجوع فيك ولا كحل. والله ما كرهتو صراحة يبقى كحل هكا واعر بلا مخار. هذا عاوتاني هاد la machine كتنقشو كدير فيه واحد الحفيرات، ديك الحفيرات هو اللي كيعطيو داك ال reflet ديال الضو كيولي يبان كيلمع في الاخر. شفتو كي داير؟ عجبني انا هكا كحل والله حتى زوين. Mais غادي نلمعوه كامل باش يولي يعطينا هاد الديكور هذا. الساعة 2:45 غنساليو من هنا، غادي نمشيو عندنا واحد الحاجة اخرى غادي نديروها مورا هاد البلانات هادو مع 3، باقا لينا ربع ساعة يا ربي نساليو فيها باش ما نتعطلوش. هانتوما كنلمعو من الداخل، شفتوه كيولي كيبري، تحيد منه ديك الكحوليه. هادشي بدا كيسخن. واو لا مع ال brillant. عرفت حيت كنصورو بزاف وداك الشيء ما عرفت، حسيت بحال طلع ليهم في راسو. والله حسيت بحال طلع ليهم في راسو حيت معاه كنصورو كنعطلو فيهم، ولكن راه خصنا نصورو ما عندنا ما نديرو، خصهم يتفهموا هادشي تا هما دايرين لهم اشهار فابور. دابا راه مشى عاوتاني وخلاني راه نبقى هكا حتى يرجع، نبقى نحك في هاد الخاتم حتى يتسالى. دابا هادشي normalement في خدمتكم كديروه ياك؟ ها دابا هي normalement في خدمتها اللي خدامه عندهم هاد الحرفة هادي كيديروا هاد البلانات هادو، donc normalement خصك تقادي خاتمك من الاول انت. انا بوحدك بلا ما يوريك. لا حيت عندكم هادشي في لا ما كنتش حتى الاول انا حطيت هنايا وكنشوف. دابا مرحلة التلميع، غنحيدو هاد الكحوليه هادي ونرجعو كيلمع. دابا غادي نحكو ليه بشيتات السنان نغسلوه. شوف شحال ديال المراحل كيدوز منها الخاتم باش يوجد الخوت. وإلا كنتو جوج الناس ما كيحسبوش لكم 400 الواحد، كيحسبوا لكم بجوج 700 ألف. شحال هي تقريبا؟ غتكون تقريبا شي 300 درهم، غتكون تقريبا شي 350 درهم، غتكون تقريبا شي 400 درهم، غتكون تقريبا شي 440 درهم. Et voilà la famille، ها هما الخواتم ديالنا وجدوا. كي جاك الخاتم؟ زوين. ها؟ زوين. الخاتم ديالها الداخل فيه سميتي فيصل، والخاتم ديالي الداخل فيه سميتها، ولكن ما يتلبسوش هنا، يتلبسوا بالصفات ديالهم، داكشي زوين cute نقي. يلا نمشيو دابا للبلاصه فين غيتلبسوا الخواتم. I could never hold you down. Your soul is the so full of emotion. Your soul is the ocean. So full of emotion. wanna trust you.